هلو حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شخباركم؟ نبدي اليوم وياكم فيديو جديد وروتين جديد. و أول ما نبدي يومنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم فيديو بسيط نشارككم شي من يومنا وإن شاء الله يعجبكم. شلونكم على الصيام؟ شخباركم؟ ما بقى لنا شي إن شاء الله، راح نودع رمضان. سبحان الله، أيام رمضان ركض بركض بسرعة خلصت، سبحان الله. أيام حلوة مباركة، إن شاء الله تكونوا من عوادة، إن شاء الله تحقيق الأماني وتحقيق دعواتكم، وتقبل الله صيامكم، وإن شاء الله السنة تجي لا فاقدين ولا مفقودين. ويلا امشوا وياي، خل أريد أشوفكم اليوم الحديقة مالتنا صار بيها ما صار، شلون صارت، فراح أشوفكم حديقتنا. طبعا أشوفكم زرعاتنا ايش صار ما صار بيها. شوفوا التغيرات هنا. حاولت أكثر زرع، علقته بالحائط، صوت الجهال وشي بنات ما يخالف. شوفوا هنا أنا ورداتنا، شوفوا زرع شلون منتعش على الربيع. شوفوا الفراولات، على الفراولة محمرة، وهنا دي كبرين هذين الصغار. الربيع يعطي منظر جميل للزرع. هنا أنا شوية غيرت، جبت المطاطة هنا خليتها، قرن الغزال هنا طلعته. بنات هذا كلش سهل تكاثره قرن الغزال، تحبين تقصينه وتجذرينه، خاصة بهاي الفترة تحبين مباشرة تزرعينه. بعد الشجرة مالته شقد حلوة. شوف هسه هاي عندي توها بدت تورد، هذا كله جنابة صغار. شوف هنا هاي ورداتنا. هذا ورد الجوري. بنات هواي يطلبون من عندي يعني أشوفهم الحديقة، خاصة بالتعليقات. طبعا أنا معلوماتي بسيطة على الزرع، ما عندي يعني معلومات قوية، ومعلوماتي كلها بسيطة. هل أقدر يعني أسوي؟ شوف هاي شكد حلوة هنا، أنا موردة، شوف الوردة مالتها. وهنا شوفوا هاي العنكبوتية شلونها داعية. شوية يعني حبيت أجيب من هاي السنادين وأكاثر معلقتهن. طبعا بنات أكو قناة اسمها قناة جنتي حديقتي، الأستاذ طالب العزاوي، بس كتبوا جنتي حديقتي أستاذ طالب العزاوي. بنات الحديقة ما تتخبل، يعلمكم على أنواع الزرع وشون تزرعون وشون تكاثرون الزرع. اللي محبين الزرع واللي يحب يكاثر الزرع ويحب يعني هاي المناظر يطب على قناته، حتى اللي ما يحب يعني هو راحة نفسية الزرع ما تخل. اشوفكم هاي بالشباك، هاي هنا أنا جبت هيجي علقتهن، شوفوا هاي شقد حلوة، هنا أنا مفتحة ورد علقتهن بالشباك. ذيك بيها أخير شي ورد الصباح بعده يعني صغير ما مبين هالقد يمكم. لازم يجينا احنا ابو المبيعات والمشتريات، لازم الله يفتحها بوجهه ويرزقه. اي خل نقطع ونرجع وياكم. اي هاي بعد ما راح ابو المباعات يبيع خضروات، الله يفتحها بوجهه. اي فبنات شوفوا دي شبيهة قلت لكم ورد الصباح. شوفوا هاي الورود ايش قد حلوه. طبعا هاي الشتله مالتها على 1000 دينار. باع شلون ورد مالتها يخبط ايش قد حلو. اي بنات قلت لكم هاي قناة طالب العزاوي تسوي لكم حتى طاقة ايجابية، تحببكم بالزرع. يعني دخلوا بنات كتبوا جنتي حديقتي ويطلع لكم. بنات هاد قناة حلوة تعلمكم جميع وسائل طرق الزرع، شلون تزرعون وشلون هو حديقته منظمها ومرتبها. تخبل حديقته ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طبعا انا اتمنى تروحون وتشوفون قناته، والله يعني من عندي دا اقول لكم حتى يعني تستمتعون بالمناظر اللي مسويها استاذ طالب، على مود يعني تتمتعون وتباعون على مناظر كلش حلوة وتتعلمون من عنده الزراعة. أنا أبغى بنات يسألوني على الزراعة، والله أنا معلوماتي بسيطة والعدي دا يعطيكم إياه، سماد شي قليل، ما عليكم بالأصوات لأن أنا مخلي الفيديو على الطبيعة ودا أصور لكم. أي فيعني أنا معلوماتي كلش بسيطة، بس هو معلوماته خبرة ومعلوماته حلوة ومفيدة، ويعلمكم أشكال الزراعة. واللي هنا حبايب ونطب وياكم جوا ونشوف اليوم سوينا فطور ونشارككم فطورنا. هنا حبايب رجعت وياكم سويت لهم شوربة دجاج وافطر بيها، شوربة خفيفة وبسيطة، وسويت قليل ما ياكلون، ما يحبون شو ياكلون. وهنا أنا حبايب سويت لهم اليوم شيخ محشي، كملته طبخت، طبعا راح افتحه يبرد. الحمد لله اللي هنا كملت طبختنا. وهنا حضرنا المواد مالتنا، الخضرة نظفتها والخبز وشربت مال بصرة واللبن والخيار والتمر والخير من الله، الحمد لله على نعمته. تاني بس الأذان ما ظل شي، المطبخ كله نظيف عندي، يعني ما عندي شي بالمطبخ، المطبخ مالتنا كله نظيف منظفين. هنا فتحت الجدر حتى شوية يبرد. وهنا حضرنا حتى القوري خلينا بيه شاي، بس وقت الهاي نعلق الطباخ. وخلص وياكم الروتين مالت اليوم. ولا تنسونا حبايب بالاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على الكل، واللي وصلت ويانا اللي هنا خد تكتب لنا تم، ولا تنسون تحطون لنا like. واللي هنا ونقول لكم مع السلامة، ونلتقي ان شاء الله بفيديو جديد وروتين جديد. bye bye.